السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ اموركم هانيه؟ اليوم غادي نهبطكم معايا لحد السوالم ان شاء الله. حنا راه غادي ناخذ النخاله ان شاء الله باش غادي نصايب معكم الحرشه. كيف ما كتشوفوا حنا كاينين في السوق. تابعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر. هنا راه غادي نعبر النخاله. تعبري مليكه. وغادي ان شاء الله نصايب معكم الحرشه ديال النخاله، وكنتمنى باش تصايبوها، راه واعرة والله العظيم الا صحيه، واش غادي نقول لكم، واعرة واعره. وغادي نصايب معكم ان شاء الله الخميره البلديه، وغادي نشارك معكم الخبيزات اللي غادي نعجن. خليكم معايا ان شاء الله. هنا كيف ما كتشوفوا هنا راه عندي النخاله. هادي النخاله رقيقه. النخاله. درت لها واحد شوية ديال الملحه. كيف ما كنقول لكم، هذه راه واحد الوصفة اللي هي صحية ديال الخميره البلديه. وهنا عندنا الخميره، ها هي الخميره البلديه. خديت واحد الكاس تاع اللبن. فاش كتجيبوه كيتصفى داك الماء، كتخليوه على الاقل واحد 3 ايام هذاك اللبن حتى كيطلع داك الماء الفوق وكيبقى داك اللبن لتحت. كتاخذوا واحد الكاس وكتشدوه، كتشدوا داك الكاس، كتخلطوا مع الطحين، يعني ماشي ال force، القمح. واحد شويه، دائما نخليو شوية هنا. وكتخليه واحد 48 ساعة حتى كيخمر ليكم. صافي، هنايا تبغوا تعجنوا غتجبدوها. انا راه هنا شوفوا، ها هو خويت هذاك هنايا. غادي نخلط. هذه النخاله ديك الرقيقه، وغادي نخلطها ان شاء الله، وغادا نخليها تبات ليلة كاملة حتى الصباح ان شاء الله، غادي نلقاها خمرات. بكري راه كاع ما كانوا كاع كيديروا هذيك الخميره ديال ان شاء الله. الفورية ولا ديك الخميره، كانت هاد البلدية هادي، كانوا يعني الناس تبارك الله صحاح. خليتوها هكا، خلطوها. حاولوا ديروها يعني. خليوها حتى تخمر. كاع حتى تخمر ماشي مشكل. قرصوهم هذوك الخبيزات. ولا في الليل. عاوتاني قرصوهم بالنخاله ولا باش ما بغيتو، وديروهم في اللاطه وغطيوهم. اللي بغى يدير شويه. صافي، خليهم ليلة كامله، الصباح غتلقاوهم خمروا، ولا عجنيهم في الصباح وطيبين في العشيه، اللي الاختيار. هنا راه صافي. كتبقى لا معده ما كيبقى يضرك لا مصران لا حتى شي حاجه، كتقوي المناعه، كلشي. وهذاك اللي كنت مخلطه مع اللبن راه كديره واحد تقريبا واحد الزلافه. خليوها ترتاح واحد شويه. زلافه ديال القمح. صافي، درت الملحه، هادشي اللي درت. واللي بغى يدير واحد شوية زيت العود ولا الزبدة بلديه، بغى يخلط بها باش يجيكم رطب، ديروها ماشي مشكل. جاتني باردة ما كديرها في الثلاجه. كنتمنى تفاعلوا مع هذا الفيديو هذا، خليو لينا les likes، خليو لنا partage يكون زوين. حتى الغدا ان شاء الله في الصباح. وراه بكم نتوما هاد القناة باش غادي تطلع. هنا راه زدت واحد شوية ديال الماء، كتكون خفيفة بين وبين، ما تكون جارية ما تكون قاصحه، المهم تكون بحال هانتوما كتشوفوا كيفاش. ندير يدياتي. غادي نديرها ونخليها ليلة كاملة ان شاء الله. الصباح ان شاء الله وغادي نوض نقرصها. ونخليها، قلت لكم خليتها 48 ساعة حتى تفاعلات. يمكن لكم ديروا واحد شوية الزبدة بلديه، يمكن لكم ديروا واحد شوية زيت العود. وقرصتها خبيزات. نتوما وليكم اختيار، ما عندكمش بلاش. خليتها ليلة كاملة. دابا نغطيها ونخليها. بغيتي ديروها في الصباح وطيبوها حتى تخمر على خاطرها، عاد نقرصوها الصباح، لكم الاختيار. هنا كيف ما كتشوفوا جبت النخاله، ها هي النخاله ديك الرقيقة ونغربلوها. اختي واخا ما تقديش. غادي ندير فيها واحد شوية ديال الملحة. شفتوا هذه النخاله الرقيقة. هذه وغادي نصايبوا بها ان شاء الله حريشه. عرفتي كتصايبوهم هكايا حريشات. اش غنقول لكم، هذه راه قنبوله هذه بالنسبة للمصران. شوفوا كيفاش دايرة، كتصايبهم هكا حريشات، دهنوهم بال confiture، fromage، جبن، زبدة بلديه. جربوها بلا ما انا. وتفطروا بهم. نجربوها. اول فطور تفطروا بهم، راه والله العظيم الا كيجيو واعرين. كيف ما كتشوفوا هنا راه درت واحد الملحة، السكر، شوية الملحة حسب الذوق. وانايا ما بقاش عندي الطحين، غادي نزيد واحد الكاس تاع ال force باش كتجمع لينا ديك النخاله. راه ما تجمعش ليكم الا ما درتوش معاها القمح ولا درتو معاها واحد الكاس تاع ال force، يعني واحد الكاس تاع ال force. ما مهم راه حنا دايرين كيف ما قلت لكم دايرين النخاله. هنا غادي ندير واحد شوية الزيت وغادي نبسبسها. تقريبا درت واحد نص كاس تاع الزيت والملحه. وغادي نبسبسها بحال الشكل ديال الحرشه، ندخلو فيها داك الزيت مزيان حتى تشربو. نخلطو مزيان بحال هكايا صافي. وغادي نديرو واحد الخماره وغنديرو خميره اللي كنديرو في الخبز. غادي ندير نحيدو واحد شوية باش نقرصوها، واحد الخنيشه ديال هنا غادي نقص باش غادي نقرص تقريبا واحد الزلافه ما كاملاش. ونسخنو ميها باش غادي نخلطو. هنا غندير واحد الخماره كما كتشوفوا، شوية الماء دافي، نديرو الخميره هنا واحد المعلقة ما كاملاش ديال الخميره. وكما قلت لكم راه انا درت واحد الكاس ديال الفورص. صافي غادي نخلط مزيان. هنا غادي نخلط بالماء. نخلطوها مزيان باش يدخل مع هذاك الفورص بحال اللي غادي نعلكوها. لو دا شي راه غير النخاله ما كتجمعش الا ما كانش الفورص. ونخليوها حتى تشرب واحد شوية تقريبا واحد 10 دقائق. شوفوا كيفاش كتكون بحال هكا. نزيدو واحد شوية الماء، جاتني بحال ناشفة. صافي دابا غادي نخليها تفاعل مع بعضياتها. غادي نجيب مقلة غادي ندهنها بواحد شوية ديال الزيت باش ما تلصقش لينا. هنا غادي ندير هاد الغلاقه هادي، ولا عندكم هذيك ديال الحرشه ديروا هذاك السيركل ديال الحرشه ديروه. الطريقة راه ساهله وحريشات، الانسان ينوع كل مرة يدير حاجة. صافي هاتهم بحال هكا ساهله ماهله. صافي دابا نديروها الطيب كما كتشوفوا. غادي نكمل هذا بيد ما الخبيزات اللي قلت لكم هما هادو، ها هما خمروا باتوا ليلة كاملة، غطيوها وخليوها تبات ليلة كاملة صافي ونطيبوها. دخل الطيب. هنا هادو حريشات ديال السميده، وهنا هادو خبيزات فيهم. ان شاء الله شي نهار غادي نشاركهم معكم. هادو هما الخبيزات ديال الخميره بلديه، ها نتوما خديو مع شوية تشوطات لي شوية ولكن ماشي مشكل، طابو بعدا مزيان. ها نتوما كيفاش كيجيو. حاولوا هاد الخبيزات ديروهم دائما، تفطروا بهم في الصباح، ديري بهم كاسكروط. حاولوا تبعدوا من الخبز ديال الفورص، حاولوا ديروا خبيزات بحال هكا. الحريشات هما هادو، ها هما طيبتهم تبارك الله. راه شوفوا راه تقريبا راه درت غير واحد شوية، قلت تقريبا واحد جوج زلايف ديال النخاله، راه شوفوا شحال خرجوا ليا تبارك الله. وكيجيو ما تحاولوش ديروهم مدقسين، يكونوا رقاق شوية على وداش هي واخا كتبقى شوفوا الخبيزات هانتوما كيفاش كيجيو، والله حتى كيجيو واعرين. ردوا البال انا راه كانوا غيتحرقوا ليا، ولكن جاو طايبين مزيان. كما قلت لكم راه تقريبا واحد زلافه ونص اللي درت ديال الطحين. هادو هما الخبيزات. كنتمنى تفاعلوا مع هذا الفيديو، ولا كان كيعجبكم بحال هاد الفيديوهات قولوها ليا ونبدا ندير معكم داكشي بلدي. انا راه عمرت واحد البريد ديال اتاي ان شاء الله، وغادي ناخذ حريشه وناخذ شوية الخبز ديال الخميره بلديه، وكنتمنى باش تجربوها. وكاع اللي شاهد معايا القناة ديالي وبارطاجا هذا الفيديو وخلى تعليق زوين، الله يسهل عليه والله يجعلها ليه في الميزان مقبول. وإلا كانوا كيف ما قلت لكم كيعجبوكم بحال هاد الفيديوهات داكشي بلدي نديرو معاكم. تحياتي لكم وبسلام عليكم، خليكم على الفيديو. هنا انا غادي ندهن بواحد شوية ديال الزبدة بلديه كما كتشوفوا، كيجيو خطيرين بالزبده بلديه والله العظيم. الزبدة بلديه، الزيت العود، بعدوا لي اختي من الفرامج وبعدوا لي من داكشي اللي ماشي صحي. ها الخبيزات كيجيو مشاقين وعلى مزويناتهم وديال القمح، ما فيهم لا force لا حتى شي حاجة. هذه الحريشه ديال النخاله، طريقه راها ساهله ماهله كيف ما كديروا الحرشه ديال السميده ديروا الحرشه ديال النخاله. انسان ينوع، كولي وحيده ديال النخاله وكولي وحيده ديال السميده، وخلي النخاله دير خدمتها. يلا الله يعاونكم.